السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت واحد المحل اللي كاين في كراج علال، الصراحة زوين بزاف. كنتمنى انكم تجيو عنده وتقداو من عنده هاد السبرديلات والبانطوفات. عنده سلعه واعرة واعرة، وعنده سلعه ديال برا خطيرة جدا. هذا هو اللي كنتقدم من عنده. انا اصلا ال clients اللي كنجيب لهم سلعه كنتقدم من عند هذا السيد هذا. سلعته زوينة ونقيه بزاف. المهم بالنسبة كيف ما كتشوفوا البانطوفات اللي هما حاليا مشيين بزاف مع هذا البرد هذا، ضروري البانطوفات كيتمشاو. كاينين هاد الموديلات الجداد يلا دخلوا، زوينين، موديلات جداد وزوينين وسخانين، والثمن حتى هو راه معقول. حاجة مزيانه ضروري غيكون واحد الثمن اللي هو طالع. حاجة اللي كتكون عادية راه باين كل حاجة والثمن ديالها راه باين. كيف ما كتشوفوا هادو راه فيهم تقريبا من 37 حتى ل 41، يعني كاينه taille 6، كاين taille مثلا البانطوفه فيها deux tailles، فيها 6 7 هكا كيمشيو les tailles ديال البانطوفات، وكاينه 40 ل 41. بالنسبة لهاد الموديلات البنات كيف ما كتشوفوا معايا، هادو كانوا العام اللي فات وباقي الان عليهم الاقبال وعليهم الطلب. زوينين سخانين، جربوهم الناس صراحة صدقوا ليهم زوينين بزاف. كنتمنى نتوما انكم تجربوهم. بالنسبة لهاد les Ugg هادو كاين اللي طالعين وكاين هادو اللي سخانين من الداخل. هادو كيطلبوهم ليا الناس اللي خارج مثلا في ميدلت في الراشيديه كيكون عندهم البرد بزاف، كيطلبوا لي هاد les modèles هادو les Ugg كيطلبوهم ليا بزاف، لحقاش كتكون عندهم منطقة باردة بزاف كيبغيو يلبسوا هادو اللي كيكونوا مقطنين من الداخل ومصوفين. وهذه السلعة ديال برا راه نتوما كتشوفوا ال qualité ديالها كتبان غير من الشوفه، ال top ديال ال top. هادو ديال برا كيكونوا شوية غاليين، ولكن راكي عرفتي اشنو لبستي. كاين هاد الموديل حتى هو ديال برا، السميله ديالتهم نقية وزوينه. كانت المهم عنده بزاف الموديلات وبزاف الانواع اللي بغيتي، السبرديلات، الصبابط، ال mocassins، les Ugg هادو اللي طالعين، ال brodequins، يعني بانطوفات الصغار الكبار، البنيتات، الوليدات، كلشي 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 غادي تلقاو عند هاد السيد هذا. هو سميتو الحسن، غير سولو، راه معروف تما، كاين المحل ديالو راه معروف. راني وريتكم الدخلة ديالته، الدخلة ديال كراج علال في قيصرية الشمال، راه بنات راه معروف بزاف. une fois تدخلوا عنده قولوا ليه راه من طرف فضيلة، كونوا على اكيد انه غيتصاوب معكم في الثمن. المهم سلعه نقية كيف ما كتشوفوا معايا، انا حاولت نصورها لكم مزيان باش تبان لكم يعني في الواقع. يعني كنت كنحط لكم غير تصاور في الفيديوهات قبل، غير تصاور كنجمعهم كنحطهم لكم في فيديو. دابا اضطريت انني نجي المحل ودرت عنده فيديو باش تشوفوا في ال qualité في الواقع كيف دايرة. يعني ملي كتشوفها هكا احسن انك ما كتشوفها في التصاور، شحال من واحد ما كيتيقش في التصاور. انا اضطريت كما قلت لكم جيت مباشرة درت لكم فيديو باش تعرفوا تشوفوا مزيان الموديل وتشوفوا ال qualité ديالته، غتبان لكم غير من الفيديو غتبان لكم. كنتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو، والبنات اللي خارج كازا وباغيين يتقداو مرحبا، راه حنا كنصيفطوا لهم يعني غير في الكاميو في الامانة، يعني في اي فيما بغيتي نصيفطوا لك كنصيفطوا لك. كاين الامانة، كاين الليكس، كاين كاميوات كنصيفطوا غير الناس اللي كنعرفوا. هادشي اللي كاين. سلعه السبرديلات الجديد دائما كيدخل الجديد، كل يومين 3 ايام كيدخل عنده الجديد. الصراحة كنتمنى انكم تجيو عنده، اللي قراب في كازا وباغيين يجيو يشوفوا المحل راه معروف كيف ما قلت لكم، وسلعه راه نقية وزوينه وغطيها بعينك مغمضين. المهم نخليكم انايا مع الفيديو حتى الاخير، حاولوا تكملوه، وكنتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو بزاف. واللي بغات شي حاجة تخلي commentaire، وما تنساوش les likes و j'aime القناة و les abonnés، وشكرا على المتابعة.